It's Lamsa Playtime. لمسة. And go. اليوم بدنا نلعب لعبة غسيل الملابس. أنا اسمي يوسف، بحب ألعب لمسة. كل ويكند نلعب لعبة مع بعض جديدة. جاهزين؟ يلا نلعب. عشان بحطهم بالغسيل. هلا بدي احطهم بالواشينج ماشين. عشان حطيتهم هلا بدي اغسل بانتي. يا هارد ورك. هلا بدي اغسل. حطيت صابون وبعمل هيك وبعدين خلصنا بالأواعي. هلا بدي وين الجربان؟ بدي ننشرهم عشان ينشفوا. لازم تحطوا كل أواعيكم بالمكان الصح عشان هاي. خلصنا. هلا بدنا نكوي. نكويهم ونطويهم. خلصنا. هلأ بدنا نعطيهم للواحد. هذا للأسد، هذا للباندا، وهاي للنمر، وهذا للأرنب. وخلصنا. عجبتكم اللعبة؟ هلأ دوركم انتوا تلعبوها. يلا باي باي.